السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيزاتي الأمهات، أعزائي الآباء، أولياء أمور مؤسسة أمل. إذا معكم هذا الصباح كوتش قمر. بغيت نوضح فوائد التوقيت المستمر اللي إن شاء الله وبحول الله غادي نبداوه الاثنين المقبل من 8:30 حتى 3. إذا هذه الفوائد ديالو هي كبيرة وبعد دراسة معمقة، يعني باش نشوفوا المردوديه ديال الكلام ديالنا مقارنه مع السنوات الفارطه. كيفاش المردوديه، لانه سي فري الدوره الاولى دازت وبنينا عليها واحد بحال قلتو ان بيلون اولا واحد التقويم ديال المردوديه ديال التلاميذ ديالنا، ولقينا باننا التوقيت المستمر غادي نعوضوا به هذوك الحصص اللي هي فاتهم. اولا غادي يبقاو يعني عندهم فتره الصباحيه والفتره المسائيه، وسط منها كاين واحد الغداء اللي غادي يكون هنا في المؤسسه، غداء خفيف اللي غادي يحملوه معاهم. خفيف علاش؟ باش نوضح علاش قلت الاكل الخفيف في الغداء، لان كنعرفوا ملي تنديروا مثلا دي غوبا اولا وجبات ثقيله مليئه بالدهنيات وبهذا، كنلقاو ان التلميذ مع الجوجونس يعني تلقاو التركيز ديالو هابط، ما كيبدا يفيق معنا حتى ل4 حتى ل5. دونك حنايا شنو هو الهدف ديالنا؟ هو اننا يكون عندهم تركيز طالع. داكوغ، خاصنا يعني نراقبوهم من جميع الجوانب، يعني النفسيه والجسديه والعقليه. هادو 3 الحوايج هما اللي تيعطيونا كيفاش تكون عندنا مردوديه في التعليم. دونك حنا هاد الوليدات بغينا ننظموا ليهم بحال قلت ان ريجيم اللي يكون صحي ليهم باش المردوديه تطلع. كيف قلتو غادي نكرر هو نعوضوا لهم الحصص اللي فاتوهم. دونك الفوائد، وهي اول حاجه كان مثلا التلميذ تيخرج في العشيه مع 6، انا غنجي نيشان تيقرا في الصباح وتيقرا في العشيه. مثلا هادشي كندوي على تجربه هذا العام اللي فات اللي هي غادا ترجع عند بعض المؤسسات مثلا ديال الدوله من غادي تحيد التناوب اولا في القطاعات لا في القطاع الخصوصي. اذا هنا شنو هما السلبيات؟ كانوا السلبيات هما ان التلميذ كيجي مسكين متعب جدا، يعني كيدخل في السونس، يعني يلاه باغي يلعب شويه، باغي ياكل هذيك اللومجه ديال العشيه، ولكن كيلقى راسو ملي غادي يبدا باش يقاد ثمن الواجبات تيلقى راسو في عياء شديد. والله حنا كنعرفوا امهات واباء قالوا لنا بان وليداتهم تينعسوا حتى 12 الليل. حنا هاد 12 الليل هي غير صحيه للعقل ديال هاد الطفل المسكين. دونك هو دائما في تعب. اليوم هو باقي صغير عنده رغبه، هذيك الرغبه عام على عام كتبدا كتنقص رغبه الدراسه. دونك ملي تيوصل الاعدادي والثانوي بحكم تجربتي المتواضعه جدا في هذا الميدان كنلقاو انه اصبح مراهق غير قادر على المواد الحفظ، وتلقاوه بز منه باش يجيب هذاك المعدل. شنو هما الاسباب؟ الاسباب هي ابتدائي دوزو تحت ضغط وارهاق تام. دونك حنا من خلال هذه المعطيات فضلنا اننا نلقاو واحد الطريقه اللي هي سلسه ومجديه وتعطينا بنتائج لا من جهه المعلم ولا من جهه المتعلم، يعني الاستاذ مع المتعلم. حتى من الاستاذ تيكون تبارك الله عليه هو تيعطينا عطاء، لانه ملي تيكونوا عنده 4 المرات وهو تيمشي وتيجي فعلا هو تحت ضغط. دونك هنا اليوم بغينا نقلبوا على مصلحه الاستاذ ومصلحه التلميذ. حنا بغينا استاذ يعطينا جوده عاليه، وحنا عارفين الاساتذه ديالنا شكرهم الله خدامين فيما يرضي الله، مي حنا بغيناهم يزيدوا من المردوديه باش تلامذنا ووليداتنا يطلعوا عندهم كفاءه ويكون عندهم اجتهاد، وهذا هو اللي كيهم المؤسسه ديالنا، هو نجاح 100%. دونك غادي نرجع على الايجابي ديال مني كيخرج التلميذ مع الثلاثه. انا غندوي مع اولا على الثلاثه اللي كيخرجوا مع الثلاثه غيديهم ترونسبور. اولا الايجابيات ديال هذا التوقيت، اولا هذاك الوليد يقدر يدخل دارهم يحيد صباطو ويدير لا طواليت ديالو ويمشي يلعب رياضته. يعني حنا بغيناه يستافد من الانشطه الموازيه، الرياضه، المسرح، الرسم. يعني بغينا هذا الوليد ينمي القدرات الحسيه ديالو، لانه مهم ليه في تكوين شخصيته في المستقبل. لانه ملي كيكون هذا التلميذ كيبقى معنا حتى السونس فهو اكيد محروم من مجموعه من الانشطه. علاش؟ هذا راجع لضيق الوقت، لان الوالد الله يحسن العون يلاه غيتكافى مع ولده باش ينجز التمارين. اذا ما عندوش الوقت حتى فين يلعب داك الوليد رياضته
او يلعب، هو حقه في اللعب ضروري، نفسانيا ضروري خاصو ياخذ حقه الكامل في اللعب. دونك حنا فكرنا في مصلحته انه هذا الوليد على الاقل يقدر يستطيع انه يمارس هذه الانشطه الموازيه، وانا اكيده بان المردوديه هي غادا تتحسن بواحد الشكل رائع. غادي نرجع للوليدات ولا الاباء اللي مثلا وليداتهم غادي يخرجوا مع الثلاثه، وهذا الشيء اللي سمعنا مثلا ثلاثه وعندهم يعني الاباء خدامين حتى ل6 ولا الامهات حتى ل6 ولا 6 ونص. فاحنا الحل لقيناه، ما تهزوش الهم، لان درسنا الموضوع من جميع الجوانب ديالو. اولا الوليد اللي غادي يبقى معنا حنا دايرين لاكارد، يعني لاكارد من 3 حتى يخرجوا والديه ويجيو وياخذوه. غادي نقول لكم، غادي يطرحوا عليا السؤال مثلا من 3 حتى ل6 واش هذا الوليد غادي يتعب. حنا غادي نوفروا التلامذ جميع وسائل الارتياح. اولا مع 3 فاش غيخرجوا الزملاء ديالو غيبقاو معنا الدراري ديال لاكارد. اولا غادي يحيدوا لي زيسبادري ديالهم، غيبقاو بتخيشاتهم، غادي يرتاحوا. اللي جاتو الرغبه فانه ينعس ويرتاح مرحبا. والمباقي هو التمارين، لان الاغلبيه غادي يهزلم التمارين. حنا التمارين الاطر غادي تكلف بالانجاز ديال التمارين مع التلاميذ، يعني هناك دعم، غادي ندعموهم من 3 غيتسرحوا شويه وغادي يبداو في التمارين ديالهم بلوس انشطه. يعني اللي بغى يدير الرسم يديرو، اللي بغى يدير لابانتور، المهم غادي يكون هذا التلميذ حتى هو مستغل الوضع، يعني بحالو بحال هذاك اللي مشى مع 3 لدارهم. حتى هنا بيان سور راه دارهم، حنا واخدين بعين الاعتبار الجو اللي خاصنا نوفروا ليه من حراسه ومن جو فيه اريحيه، كونوا متاكدين من هذا الباب. اذا غادي نوضح واحد المساله هي مهمه، هو تساؤل غادي يطرحوه جميع الامهات والاباء، الا وهي طريقه الاكل او الوجبه ديال الغداء كيفاش غادي تتم. اولا من جهه المؤسسه هناك تنظيم خاص وحراسه خاصه في شاك ايطاج على طريقه الاكل باش تدوز في سلام وفي اريحيه. اولا الايجابي ديالها هو اننا غادي نعلموا الوليدات طريقه الاكل اون جروب، يعني وسط الجماعه. هنا كاينين بعض الوليدات اللي كيجيو بين 12 جوج ووالديهم كيتعذبوا معاهم باش يتغداو. فهنا غادي نقول لكم المساله هي غادي تحل. حتى داك الوليد اللي كيمشي لدار الموت يقول ماما ما بغيتش ناكل وهي كتبزز عليه وهو بشويه بشويه، هنا بالعكس كتكون المنافسه ديال الوليدات، فوليدك غادي ياكل بكل طمأنينه، غادي تفتح له الشهيه وغادي ياكل بدون مشكل. ثانيا الاداره مثلا ديال المرافق الصحيه، كاينين المرافقات جزاهم الله خير، هما غادي من بعد الاكل، قبل الاكل، وسط الاكل ومن بعد الاكل، هي المساله غادي تمر، غيدوزوا باش يغسلوا يدياتهم وينظفوا يديهم وغادي يرجعوا الاقسام ديالهم حتى يتغداو. بعد منها نفس العمليه، غسل اليدين وغادي يدوزوا على المراحيض، عاد غادي يدخلوا ويتسرحوا ان بتي مومون، عاد غادي تبدا الحصه المسائيه في الدراسه. يعني غادي يكون نظام بكامل القوانين ديالو، احترام يعني هذا التباعد واحترام كيفاش غادي ياكلوا مع بعضياتهم بنظام. كونوا متاكدين باللي ان هذه المساله هي تزادت من بين الفوائد ديال التوقيت المستمر، ان الوليدات غادي يتعلموا ياكلوا مع بعضياتهم كاسره كعائله، ومن بينها الشهيه غادي تفتح. وغادي تردوا البال واحد النقطه، ان الوليدات اللي غادي يجيو مع الثلاثه غيجي فيهم الموت الجوع، لان الشهيه كتفتح اكثر الوليدات اللي الشهيه ديالهم قليله غادي تزاد. وردوا البال لهذه الايجابيه راه، لانك انت كأم غتولي تطرحي التساؤل واش هذا الوليد ياك ما ماكلاش ماكلته، هو العكس كتفتح له الشهيه لانه كلا مع صحابه وكتجي الرغبه انه ياكل في البيت. غادي نرجع للامهات اللي وليداتهم غيبقاو عندنا في لاكار، غادي نطلبوا من هاد الامهات انهم يديروا دي غوبا فخوا، دي ساندويتش عاديين. الساندويتش اللي غادي دير ليه في الغداء مع 12 غتعاود ليه واحد اخر مع الربعه غياكلوا. هنا في المؤسسه غيعطيو ليه المعلمات ديالو، غادي يعطيوه ياكل هذيك الوجبه اللي كتسمى غوتي، داكوغ. دونك هنا ما غادي نحرموا حتى وليد، لا اللي غادي يكون معنا حتى 3 لا الوليدات اللي غيبقاو معنا حتى 6. يعني حتى الجانب ديال الاكل ديالو نحن مسؤولين عليه امام الله عز وجل، انهم ياكلوا ويجيو بخير وعلى خير ديورهم. دونك غادي نرجع لواحد المساله، بلي ان هذا النظام او هذا القرار اللي تاخذ المؤسسه بعد جهد جاهد، فهو بموافقه جمعيات الاباء هما الاولين وخبراء في علم النفس
يعني حنا جلسنا مع بعضياتنا حتى عرفنا شنو هما التميز اللي غادي نكسبوا من مور هذا التوقيت. دونك كنظن انني وضحت المشكل اللي تيكون عند لي بارون في هذا الجانب ديال الاكل. ما تهزوش اي الهم، الحمد لله حنا غادي نكونوا يعني مجندين في هذا الباب. غادي نجي للترونسبور سكولير. الترونسبور سكولير التنظيم ديالو حتى هو غيكون على الشكل التالي. مي غادي نطلب منكم الله يجازيكم بالخير صبروا معنا واحد يومين حتى 3 ايام، حتى لان فعلا ملي كيكون شي تغيير اول مره راه ولا بدا راكم عارفين، راه حنا غير بشر، راه ولا بدا ملي كتجينا شي حاجه اول مره راه كانت يومين 3 ايام حنا كنبداو نتعودوا. دونك بالنسبه للترونسبور غادي اولا وسائل النقل اللي غادي تجيب الوليدات غيكون الجروب الاول اللي جا في الصباح هو الاول غادي يجي ان شاء الله مع 3. الجروب الثاني كذلك مثال، علاش؟ لانه خاصو يكون اللي يعني ترونسبور ما يكونش فيه اكتظاظ، وهذه المساله حنا غنحرصوا عليها. دونك عافاكم راه غادي تاخذوا معنا شويه ديال الصبر حتى تعرفوا التوقيت اكزاكت ديال معاش كيدخلوا الوليدات مع 3 ومعاش يجيو لهم في الصباح. دونك غادي نجي لواحد النقطه اللي هي الزمان المدرسي. الزمان المدرسي لم يتغير، يعني السوايع ديالهم غادي يقراوهم زياده على ذلك حتى يوم الاربعاء راه غادي يبقى التوقيت حتى 3، ويوم الجمعه حتى 3، يعني هما ما ضايعينش حتى بشي ساعه. فبالاحرى انهم تزادوهم بعض التسويعات اللي تعم الفائده على الجميع. اذا اعزائي عزيزاتي الامهات، كنتمنى من الله انني نكون جاوبتكم على بعض الامتيازات والتميز الكبير اللي غادي نسطر عليه، هو ان هذا التلميذ وهذا الطفل غادي يتزاد عنده يعني التركيز ديالو غادي يعلى، وانتم غادي تشوفوا معنا النتائج تاع الدوره الثانيه. كونوا اكيدين بلي حنا كنقلبوا كنسعاو لراحه التلميذ، لانه التلميذ جا بيناتنا، جا الوسط، ما غيقدرش يقول لنا اشنو هو معاناته، ولكن حنا معاناته كضغط ديال المؤسسه وديال التمارين حنا كنحسوا به وكنعرفوه. التلميذ كيولي كيعبر عليه بنوع من عدم التركيز، عدم الانتباه. دابا شوفوا على تجربتنا ملي كان القسم يعني كنديروا التناوب، دابا رجعنا كنديروا يعني قسم فيه تلاميذ كاملين، لقينا ان التلاميذ غير بداو كيتراجعوا في التمارين واش كيديروهم، نسبه التركيز عاود تعطلات لانه هذا تغيير. حنا بغيناهم عاود نردوا لهم ونحسنوا من الذاكره باش ما تثقلش، لانها بكل سهوله هناك ذاكره مدربه وذاكره غير مدربه، حنا كندربوها لهم للمستقبل. اذا تحياتي للجميع، ونحن راه الاشاره في اي استفسار في اي سؤال بغيتو، حنا رانا واجدين وكاينين لارضائكم اكيد، ولارضاء الابناء ديالنا ولارضاء الاساتذه ديالنا. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كانت معكم كوتش قمر.